حبيبي اخو ابني ما وصيك سمع انت ها انا قريب عليك حبيبي. هاي عمامك وخوالك يوم الاشر. من ضمن القصص ايضا اللي انتشرت اللي هي تعتصر القلب ألما وقصة حمودي، هذا الشاب اللي ايضا توفى جراء سقوط وانهيار التلال الترابية في قطارة الامام علي عليه السلام في كربلاء. حمودي قصته اشتهرت من البارحة ولحد اليوم مواقع التواصل الاجتماعي، وحتى اكثر من قصة الطفل ريان. حمودي اللي هو يناشد فرق الانقاذ ويقول لهم عمو الله يخليكم نقذوني لان انا الوحيد الاهلي. شفنا اليوم ابوه شلون يقول له خليك 7 وصير 7 عن يمك. حقيقة ما اعرف بس اريدكم تتخيلون فكرة انه شخص يشوف ابنه يموت قدامه ويشوف الموت يجي. الله لا يخلي انسان يمر بهذا الموقف، الله لا يخلي اي شخص يشوف شخص عزيز امامه يموت، لان هاي حقيقة مهما يكون الانسان جبروت وقلبه قاسي ما يتحمل هكذا مشاهد تشلع القلب من مكانه. واحنا كنا حسرة وألم فقط هذا الشيء دا يصير بالعراق. حادثة انفجارات مصيف، العوائل راحوا بدهوك ما صار لها شهر، يمكن حتى ال40 بعد ما طلع للضحايا، واليوم جو عوائل وضحايا. والله لا يشوف كل انسان حقيقة ردة فعل الاهالي لما اجاهم خبر انه كل الضحايا اللي صاروا موجودين جوا التراب اللي بعدهم ما طلعهم هو كلهم توفوا. إنا الله وإنا إليه راجعون، وحسبي الله ونعم الوكيل. اجينا نهاية الفيديو، شكرا المتابعة. دعم لأصحاب القنوات الضعيفة يوصل لأعلى المشاهدات والاشتراكات. إذا كانت قناتك ضعيفة ما عليك غير أنه تراسلني على حسابي بالإنستغرام اللي موجود بالتعليق المثبت، وهناك راح أفهمك على التفاصيل والشروط اللي لازم تلتزم بيها، وهناك قناتك راح تشوف شلون تتغير وتصعد مشاهداتها.